عسلامة، كالعادة هبط فيديو جديدة اليوم على اليوتيوب. ما تنساش تعمل لايك وتفعل الجرس باش يهبطلك جديد كل يوم. السلام عليكم، شنو احوالكم؟ ça va صحتكم؟ بالله اول حاجة نقول ما عنديش راحة. كل سلام عليكم على الاقل. السلام عليكم ايه شفت يا ربي ورحمة الله وبركاته يا باهي. كالعادة راني ما عنديش حتى page على الفيسبوك وما عنديش حتى page على التيك توك ولا لعبت هبط على الفيسبوك. راه مانيش انا، ثم شكون عندهم compte ويت باسمي انا حما حبه الفيسبوك. انا ما عندي حتى compte على الفيسبوك باسمي نهبط فيه فيديوهاتي. donc surtout كان يبدا كاتب سكر درا شنو وبرنامج كلهم ولا كاتب حما حربي كلهم على بعضهم. ما عنديش مش قصد واحد وخلي واحد، كل كيف كيف. ما عندي حتى page على الفيسبوك ولا التيك توك. moi في التيك توك حتى كي يعمل page ثم شكون يخدم في التيك توك يحط ال lien تاع chaîne اليوتيوب نتاعي. والله واحد عجبني يعطيه الصحة، حط compte انستغرام تاعي و chaîne اليوتيوب نتاعي. خويا عجبني يعطيه الصحة. ثم عباد ولاد حليل على الاخر. انا المرزي يا لولو. شنو احوالك؟ لاباس. ça va صحتك؟ الحمد لله والنعمة بالله. فكرة اليوم معلش بابا عنده عليها معلومات. خاطر انا صغير ما نذكروش مغروم بالمواضيع هذوما، يفهم في الكورة لكن ما عندوش معلومات هذوما. انا نتاع البرومو سبور. نقولوا نتاع ورقة برومو سبور نعمروها ولا باش نربحوا 200 مليون. هاي لولو. عندنا سيدي. يا حاج. ثم واحد، انت وين تسكن ساعة؟ في كل اسمع كيف يقول شكون؟ قل لي وين تسكن قبل باش نفهم. تسكن هوني؟ انا نسكن هنا. اياه مالا حاجتي بيك في قضية. تهلا خير. راني نسأل على واحد توا عندي شهر كامل. شكون ترى؟ نصحوني بيه، قالوا لي واحد يفهم في الكورة مش normal. قال لي عينيه يعرف يفهم في الاطراح ويفهم في الكورة مش normal. كي يقولوا شكون باش يربح يقول لي اسم الجمعية. قالوا لي اسمه علي حربي تقريبا. انا هو علي الحربي. انا هو علي الحربي. يا مرحبا يا مرحبا. وبيك عايشك. قالوا لي عليك تفهم في الكورة. اي نفهم، انا ما نفهمش. انا خويا ديما نلعب ورق برومو سبور. اي تعرف معناتها برومو سبور؟ ان شاء الله يعرف. نعم نعم نعم. يا بيه تعرف معناتها باش نعمر ورقة، ديما نعمر ورقة بالفلوس يعني. نعمر ورقة ونعملها. قالوا لي برمجي لواحد اسمه علي، راهو يفهم في الكورة. علي الحربي. اي. تفضل. انا تو باش نسالك على طراح وانت تعطيني شكون يربح. الله يبارك. حاضر. باهي. وكان ربحنا نربحوا فلوس راهو كان طلعت صحيح. اي نعم نعم. نقسموا شطاري. اي لا صحيح. اي بالك صحيح. اي ما فهمتكش. ساتيري. اي نقسموا شطر بشطر. اي نقسموا بشطر بشطر يا سيدي. كلمة رجال. كلمة رجال نقسموا شطر بشطر. اي كلمة رجال. اي كلمة رجال. اوف راهو شنو كلمة رجال؟ اي لا كلمة رجال. اي راجل معاك. اي نعم صحيح. اي ساتيري. اي الترجي والافريقي. الترجي والافريقي اسبيرانس تربح. قديه؟ جزء على قد. الترجي تربح واضح. اي نجم الساحلي وصفاقس. نجم الساحلي. قفصه وقابس. قفصه تربح. ضعيفة حالة مش. البقلاوة وحمام نلف. بقلاوة تربح. طب البقلاويست ترى بيحب البقلاوة زاد. تحب البقلاوة؟ بقلاوة تربح قلت لك. باه. جرجيس. جرجيس. اي. وبنزرت. بنزرت حسب شو يقول. بنزرت. باهي توا نتعدل l'Europe. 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 هاي ريال مدريد وبرشلونة. ريال مدريد. نعم. مانشستر يونايتد وميلان. ميلان حط ميلان. الاهلي المصري. الاهلي المصري والهلال السوداني. مصري. لا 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 الله يعطيك. هاي خلينا نعديوها الورقة ذي. سيد خلينا نعديها تو. ولا عديها. هاي عديناها الورقة ذي، نستناو توا تليفون من هوني. من هنا التليفون. كان قانون ربحنا نربحوا 200 مليون. ايوه. نستناو دقيقتين باهي. اي نعم. ان شاء الله نربحوا يا علي، كان نربحوا نقسموا بالشطر. حتى الله كان زبي عليه قلابة توانسة هما. توانسة قلابة. لا مش قلابة. هيا سامحيني. او ينقص او ينقص. الو. نعم الورقة ربحت. ربحت الورقة يا علي. الورقة ربحت. هيا باهي. ربي فضلك. بلا تسمي عاد. باش نعطيك؟ هي ربحت عاد. هي ربحت باش نعطيك؟ هي اعطيني المكتبة. لا انت ربي انت عاونتني. اي ممكن الزبي عاد. هيا خلينا نقصد ربي نبحبح بفلوسي. بالامان بالامان بلا في الامان. هما باسمك لولا الفلوس هذوما منها غرت عليهم. هما فلوسك انت يا منها غرت عليهم. فلوسي انا غرت عليهم. وعلاه بنت على الزبي انت. بنت على الزبي انت. بنت على الزبي. الله غالب انا خويا نغور برشا. غور برشا. تعملك كمك هذا. في بالوش ولدو راه في بالوش. هيا هات سيدي. باهي لحظة لحظة لحظة. ناخذو كلمة بكلمة. سبيتا سبيتا. انت توا شي تحب؟ نحب عايز سيدي. انت دفعت فلوس انت. انت دفعت فلوس. ما دفعتش حتى مريك. على شنو تحب؟ شنو تحب؟ نحب l'argent. L'argent نتاع شنو؟ دافع فلوس انت. انت دفعت فلوس باش تاخذ l'argent. اي بلا الميك الكاد ميك. الكاد ميك. نحب نقول لك كلمة قبل ما نمشي. لا العم. لحظة سيبني عاد. سيبني خلينا نقوم. لا سيبتك. اوف. كنتك مسخة. كان ولا سرمة. باهي وسع بالك، أنا ولدك محمد. يا أمي يا أمي أكا بابا طلع اش قال لي. دين أمك. شو اللي خالك أمك؟ أمك اش خالتك أمك؟ باش نمشي نحكي لها الحقيقة، نقول لها بابا يقمر يلعب في بروموسبور. ساعتك يا ساعتها شدني كف. ساعتها مجرم. دين أمك. انت ساخن دين أمك. دين اللي قاعد ميك. عليه ساقط عليه. ساخن صلحت. ما عليه ضرب بابا والله. قاعد ميك. عليه ساقط والله، علاش؟ قل لي علاش. ساقط. قل لي علاش انا قتل نسامحك، قل لي علاش. علاش؟ انت قل لي علاش ساقط، علاش ساقط انا؟ بس كراسي خلفه. علاش؟ بس كراسي. هاي قاعد ميك هذا. قل لي علاش مش راجل، انا باهي معاك ما قوتش بيك لامي. انت قواتي لامك. قواتي لامك. بس كراسي. يا بابا نفدلك معاك ما نقودش راني انا. وسع بالك هاي. بسم الله. شكون؟ ابو كانون. والله ما نكور بيك ابو كانون. كان بلا سلمك. انت ضربت. يروح. وين؟ يروح. علولو علولو علولو. العمة. نلعبوا لعبة. نلعبوا. تغني لي غناية، بابا يفهم في الكورة ولا تو بيت فيه؟ أنا ما نعرفش نغني. على كيفك أنا كنتش نعطيك فلوس تو. هذا قريب. يا اللي نسيتي خالك. انا فين يا محبوبة، يا اللي خويا، يا اللي سيدي خالك، يا اللي سيدي خالك، وبرا ما بالك يروح يروح. وين؟ عملت سلمك هاو. هكا الغنية تغني؟ اي. تقول حنش؟ اي. والله غنية حلوة. اي حلوة. اي. يا اللي نسيتي خالك. يا ذيك هذا على سلمك هذا خلي. اهلا وسهلا يا مرحبا. شكون يضرب؟ ضربوا فيك. ايوا خشيش. عايز جاي. سكان سكان. انت غشاش كبير وانا ولدك محمد. حاول ولدي ما عندي ولدي. كيفاش بيا ولده؟ ربي يفضلك. ربي يعيشك. ربي يخليك. ربي يخليك. ربي يكبرنا في طاعتك يا باهي. سكان سكان. انا نقصد ربي لا يقعد بعدين. انا كيفك انت تحب تاخذ مرحبا، تحب تمشي في الامان. اعطيني دينار مصروف. ما عنديش يا بنت عمي نيكة. انا ولدك محمد. انا غالب والله بنيكة. هاوكا فلوس راه فيهم. ها؟ هاوكا راه فيهم فلوس هاوكا. لا لا دينار، لا لا مصروف مصروف الدار. تعطي يوم من انا خلي الدار من غير مصروف. لا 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 ما عنديش. اهلا وسهلا يا مرحبا. يا مرحبا بك. شكون ضرب؟ شكون تحكي معاه غادي؟ ايش يهمك انت؟ ايش يهمك؟ خاطر الرام فما حتى حد. سكان سكان. ظهري ظهري يا حاج، ظهري يا حاج، ظهري ظهري، اوي ظهري. اوه اعطيني ورق. يا علولو. انا عم سيدي. هيا خلينا نقصد ربي. في الامان سيدي. نحب نقول لك كلمة قبل نقصد ربي. ايه. ساعة مخلود. انا شكون؟ حاب نقول لك كلمة قبل نقصد ربي. ايه. اوف من لحية تغفت. يا ودي قحبة. اشكون اوف يعني الغف؟ لا مش عليك مش عليك. مع شكون؟ علينا علينا. هيا باي باي. مع السلامة. عايز.